لا يصل الإنسان إلى حديقة التميز والتألق والنجاح دون المرور بمحطات التعب، وصاحب الإرادة القوية والمتمكن شعريا لا يطيل الوقوف في هذه المحطات. والشاعر المبدع عباس الحامد نموذجا يتفضل محفوفا بالتصفيق. الأخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا لي الشرف أن أقرأ في مدينة سوق الشيوخ أمام هذا الجمهور الكريم. شكرا لحضوركم، شكرا لهذه الدعوة الجميلة. موطني موطني، الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك في رباك، والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك في هواك. يا جلال يا جمال الوادم الماتت ترى الويحة حلال. يا جلال يا جمال الوادم الماتت ترى الويحة حلال، الشال من قوته وصعد للجبهة نار. هذا ينحط مكان أحسن نشيد، أنا ما قاصد ترى القال النشيد، أنا أقصد عالسياس النايم بسد الشهيد. أنا ما قاصد ترى القال النشيد، أنا أقصد عالسياس النايم بسد الشهيد. ولا تشيل أخطاءهم هم من جديد، بيدك تغير مصير، وبيدك تروح الصناديق الظلام تحط علامة أكسدة ماكو نظيف، وصير ثار الكل حرام ومو نظيف، وصير ثار الكل حرام ومو عفيف، وصير حوك ولا تظل عايش على أرزاق الرصيف. طبعا اعتذر من عندكم، أنا كنت بسفر وما متهيئ المهرجان أبد، وراح أنطيكم قصيدة كتبتها بالطريق وأنا جاي. الله والديك. حلم موهوم عايش طول عمري، حلم واحلم حياة تصير قمرية، لون الدنيا أسود حيل مهدود إذا ابن الشهيد يريد عيدية، وليش الفاسد نجيبه ويصير فلان، وليش الناخب يكررها يومية، لأن هذا الشعب ما يصحى فد يوم يغير هالكراسي الحمت عليه. دا صير انت الكلب بس اصحى لا تحير، ادخل برلمان وشوف شي يصير، تكره طلقة امك صرت بيها بيوم، لين تلقى السياسي يبيع تبذير. تبا للكراسي صارت بصوتي، شالت منه فطنة وراح للغير، جابت خصخصة للكهرباء والماي، واذا ماكو دفع ينطون تحذير. الشعب خامد ونايم نومة السكران، المن نايم انت انطيني تفسير. لما خيرك يروح ويصير رماد، لما قاعك البيئة تصح لك كبير. علق عباس علق عباس جبت لكم حشد بيب ظهروا من لفليكم. علق عباس جبت لكم حشد بيب ظهروا من لفليكم. حشد بي اهوس من تطق شيله، اعيل وارفض العيله. رب الحرقه والغيره فتش العايل نديره. اسبعكم يجي مخنثه، صاحيكم يرد جثه. شوغ الثار من تطلع منكم اخذ مربع. شايل للقمر رايه واسمع اخر حجايه. وعلى الميدان لو ضبوا حشد بيه شرط عزريل يتونس عليه. سلامتكم.